بالي الجزيرة الأشهر في العالم. لو انت داخل تتفرج على ازاي تقضي احلى 7 ايام في بالي فانت جيت للفيديو الصح. ايه المنظر؟ في 100,000 فيديو اتعمل شبه كده، ولكن الفيديو ده مختلف تماما. هتحس انه فيلم. جزيرة بالي واحدة من 18,000 جزيرة في اندونيسيا، وبالي هي اشهرهم. يا ترى بقى ليه بالي اشهر جزيرة؟ عد معايا: شلالات، ركوب امواج، براكين، انهار، غابات، حقول رز، كافيهات لذيذة، راحة. صعب تلاقي كل ده في نفس المكان، وده اللي مخلي جزيرة بالي مميزة جدا. اهلا وسهلا بيكم. لو انت مش عارفني فانا فتى وقت القصة، ودي حتة قصة مهم تسمعها. بالي، ازاي تقضي احلى 7 ايام في بالي. يلا بينا، ليتس جو. اول حاجه قبل ما نبدا، بلاش تسافر في موسم المطر. الدنيا لما بتمطر هناك ما بتهزرش. ده بيبقى في شهر نوفمبر لحد شهر ابريل، فحاول تتجنب الاشهر دي. خلينا نبدا باليوم الاول. هتنزل من مطار دبنسار وتاخد جراب او كوجيك، هم حاجه شبه كريم او اوبر، منطقه اسمها تشانجو. دي مشهوره بركوب الامواج والكافيهات الرايقه. بالنسبه للاماكن اللي انت ممكن تقعد فيها، فالاسعار بتبتدي من $5 للهوستل، الغرف بتبتدي من $12 لحد $30. احسن هوستل انا قعدت فيه اسمه كامبونج تشانجو، المكان رايق ولذيذ ومن الهوستلز الهاديه اللي تقدر تقعد فيها وتنجوي المكان. مكان جامد. واول ما هتعمل تشيك ان لازم تأجر لك فيسبا محترمه، علشان اسبوع هيبقى كله مرمطه، والفيسبا دي هي اللي هتشيلك. سعر الفيسبا بيتراوح من 50 ل 60 ألف على حسب الموسم اللي انت فيه. لو هتأجرها لمدة اسبوع تاخد الفيسبا اللذيذة بتاعتك وتطلع على شاطئ اسمه باتو بالونج. وصلنا شاطئ باتو بالونج. ده اشهر شاطئ موجود في تشانجو، تلاقي عليه كافيهات على البحر كتير قوي، وتلاقي الناس بقى بتوع السيرفنج. لو انت عندك طاقه في اول يوم ممكن تجرب تعمل سيرفنج. ممكن تأجر بورد ب 50,000 لمده ساعتين. الشط هناك يعتبر للبيجنرز، ولو عايز تاخد كورس ممكن الكورس يبقى ب 300,000 روبيه، اللي هو يعتبر $20. تجربه لازم تجربها. ولو انت مش غاوي بهدله وكده، ممكن تقعد لك على كافيه وتطلب لك واحده كوكونات كده، انجوي الفيو. وعلى الشط برضو الجو لذيذ، يعني ممكن تلاقي ناس بتلعب كوره، ناس بتلعب فولي بول. ما تنساش طبعا على الغروب تحضر احلى غروب شمس في تشانجو على الشط ده. الغروب بيبقى حوار. وبعد الغروب تاخد نفسك كده، ولو انت بتحب السوشي ممكن تجرب مطعم اسمه تايجر، السوشي عنده تحفه. طب يا جماعه، لو انت جاي بالي لازم تبقى عارف ان الاكل هنا في بالي حاجه ثانيه. ولو بقى مالكش في السوشي ممكن تجرب مطعم تاني اسمه موناي، الفايب بتاعه لذيذ. واسعار المطاعم دي مش غاليه، الوجبه ممكن تتراوح من $8 لحد $20. ولو انت بقى غاوي معاك ان انت توفر، ممكن تجرب كنتاكي بس الاندونيسي اسمه JFC او ACK. المطعمين دول ممكن تجيب لك فيهم كومبو 3 قطع فراخ ب $2.50. وبعد ما تخلص اكل ممكن تنزل تتمشى في الماركت تحت شويه وتخش تنام بدري، عشان تاني يوم هيبقى يوم طويل قوي. خلينا اخدكم معايا في تاني يوم لينا في جزيره بالي. هتصحى بدري على الساعه 7 الصبح، تاخد السكوتر بتاعك وشنطك وتطلع على مكان اسمه اوبد. طيب خليني برضه اوريكم خريطه جزيره بالي علشان تبقوا فاهمين احنا فين. ودي اهم مناطق في جزيره بالي: تشانجو، اولواتو، ودبنسار، واوبد، وكنتماني. مشهور بالطبيعه وحقول الرز واليوجا وكل حاجه هاديه ممكن تتخيلها. دي جنازه هندوسيه حضرتها، وعندهم ما اسمهاش جنازه، اسمها احتفاليه. الجنازه بيحرقوا الميت اعتقادا منهم ان هو هيتبعث فيهم مره من جديد. عادات وتقاليد غريبه هتشوفها في منطقه اوبد، لان هي اكتر حته دينيه عندهم هناك. تاخد نفسك تطلع على اول هوستل او فندق، وانا افضل ان انت تقعد في فندق، لان اسعار الهوستلز والفنادق في المكان ده تعتبر هي الا لو انت لوحدك وعايز تتعرف على ناس اكتر، فممكن تقعد هناك في هوستل. حاول برضه تخليك قاعد حوالين المنطقه بتاعه الماركت، عشان دي كل حاجه هتبقى في متناول اليد. سعر الهوستل او الغرفه بيتراوح من 6 ل $10. توصل هناك هتسيب شنطك، تاخد المايو والفوطه بتوعك، وتطلع على اول شلال في رحلتنا في بالي. ده اسمه توكاد سيبونج ووتر فول. انا ما روحتش المكان ده بنفسي، ولكن كل اصحابي اللي راحوا يقولوا لكم ان ده واحد من احسن الشلالات اللي ممكن تروحها هناك. الشلال ده وسط كهف وفيه تشكيلات صخريه، والشمس بتخش له من فوق، حاجه تحفه. حاول برضو طبعا تروح بدري، عشان كده بقول لك تصحى من بدري، لان على العصر الدنيا بتبدا تتزحم قوي. الشلال مسافته 40 كيلو، تقريبا هياخد منك ساعه وقت بالبايك. تخلص الشلال بتاعك، تاخد نفسك على الساعه 3:30 تنزل تروح اوبود مانكي فورست. هناك هتلاقي بقى حبه قرود كتير قوي، تقعد تهزر معاهم. لو اول ما تشوف قرد هتبقى تجربه مش هتنساها ابدا. خد بالك من اكياس البلاستيك، لان هم لو شافوا اكياس بلاستيك هياخدوها منك.
وما تحاولش تبقى ند ليهم عشان هيزعلوك. برضه ممكن تاخد لك صور روشه مع القرود زي كده. سعر تذكره الدخول 80,000 اللي هو يعتبر $5.5. بعد ما تلعب وتهزر مع القرود شويه تقف في النايت ماركت بالليل لو عايز تجيب حبه سوفينيرز، وتنام بدري عشان اليوم اللي جاي في سفر كبير قوي. اليوم الثالث هتصحى على شروق الشمس وتاخد نفسك والسكوتر بتاعك كالعاده وتطلع على منطقه جديده اسمها كنتماني. دي واحده من احلى واحسن المناطق في بالي، وده مكانها في شمال الجزيره. الطريق هياخد منك من ساعه لساعه ونص على حسب سرعتك. لو هتقعد في هوستل عندك هوستلين، واحد اسمه فولكانو ليفينج والتاني اسمه بلاك لافا. الاثنين سعرهم بيتراوح من 5 ل 8 دولار على حسب السيزون اللي انت فيه بالفطار. هتسيب شنطك وتلبس المايو والفوطه اللزاز بتوعك وتروح على المكان ده اسمه تويا دي فاسيا. هو حرفيا مكانه جنب الهوستل، دخوله 50,000 روبيه اللي هو يعتبر 3.2 دولار. للمكان ده هو عباره عن ميه سخنه كبريتيه طالعه من البركان، فاحساس كده ايه يعني كله طبيعه في طبيعه، وبتبقى قاعد في مكان بتبص على بحيره وفي ظهرك بركان وفي وشك بركان. منظر ايه. هتقعد شويه في الهوت سبرينج ده كده وتريح وتطلب لك كوكوناتايه على اي فاكهه استوائيه ممكن تلاقيها. ودي فواكه استوائيه انت لازم تجربها، المانجوستين والدراجون فروت والباشون فروت. بعدين تاخد نفسك تطلع على مكان اسمه جزيره كافيه. المكان ده بس ستوب، فاصل سينمائي. بصوا المكان عامل ازاي بجد. تخش كده تحس ان انت قاعد اصلا على حافة العالم. مكان الستايل بتاعه روش قوي، وايه بانوراميك فيو من كل حته. يعني انت حرفيا شايف كل حاجه. غير كده بقى بصوا الفيو من بره عامل ازاي. بصوا الغابات دي بقى كلها، وهنا البركان وكل الاسود ده لافا. البركان ده اخر مره فرقع 1999 و2000. اسعار هناك سعرها زي اي مكان تاني. لوحدك كابتشينو ب2 دولار. هتقعد تقضي الغروب بتاعك هناك، وبعد الغروب بشويه كده تروح على الهوستل بتاعك عشان تاني يوم هنصحى بكره نتسلق بركان باتور. دي بقى قصه طويله. النهارده رايحين ماونت باتور. متنساش تاخد معاك جاكيت وايس كاب لان الجو بيبقى فوق الجبل ساقعه. طبعا تاخد السكوتر اللذيذ بتاعك وتروح على مكان اسمه بورا باسار اجونج. ده المطلع بتاع البركان. طبعا هناك مش هيقدروا يطلعوك من غير جايد مهما حاولت، فمن الاخر كده ايه اصلا معاهم الكلام ودور على ارخص جايد ممكن تجيبه. احنا لما جينا نطلع طلعنا ب 200,000 للفرد، 13 او 12 دولار. ممكن تجيب سعر ارخص او اغلى على حسب السيزون وزحمه الناس. الهايك هناك صعبه جدا، انا مش بخوفك ولكن جهز نفسك. خد معاك ميه وحاجات تديك طاقه. توصل فوق قبل الشروق بنص ساعه، تقعد تتفرج على واحد من احلى الشروقات اللي ممكن تشوفها في حياتك. اكبر بركان موجود في الجزيره اسمه اجونج. الصراحه منظر خرافي. هتكمل الهايك على حافه البركان وتقعد تتمشى وتشوف البخار وهو طالع من جنبك في البركان. كل ما تطلع اكتر كل ما تشوف مناظر اجمل. هتشوف هناك ظاهره غريبه جدا. يعملوا البيض على الدخان بتاع البركان اللي بيبقى طالع من البركان. تعالى اوريكم. يحطوا البيض ويستوي. حوار جامد قوي الصراحه. توصل لتحت على الساعه 8:30 9 انت وشطارتك. بعدها ترجع الهوستل بتاعك تفطر، تاخد البايك بتاعتك وتتحرك للمنطقه الجديده اللي اسمها موندوك. وده هيبقى اصعب يوم في الرحله. منطقه موندوك المسافه ما بينها وبين منطقه كنتماني تقريبا 70 كيلو، هتاخد منك 2.5 ساعات. والطريق فيه مطالع ومنازل كتير قوي، لازم يكون معاك سكوتر كويس عشان ما يعطلش معاك زي كده. كان دلوقتي طالع المطلع ده وبدات اشم ريحه شط بسكوتر. مش عارف بقى كده باظت طيب في نص الجبل حرفيا في اللا شيء. هتعدي على شلال اسمه نونج نونج. الشلال ده سبحان الله قوه المايه والاندفاع اللي تنزل من فوق حاجه خيال. تعدي تقعد لك فيه تلت ساعه ونص ساعه وبعدها تكمل طريقك. وانت ماشي في طريقك لموندوك تقابلك الشجره دي لو عايز تتصور معاها. حرفيا الشجره دي مثلا مش عارف ممكن يبقى حجمها كام، بس انا ممكن اكتبها لكم تحت هنا. وده اسمها لو انت جاي من كنتماني لموندوك هتعدي عليه. اقف كده خد لك صورتين لبعض. توصل تقريبا على الغروب وتقعد في مكان اسمه تشاكرا تافرن. المكان ده يعتبر هوستل ومش هوستل في نفس الوقت، فهو ب 12 دولار. مكان نضيف جدا. ودي هتبقى نهايه اليوم الرابع. اليوم الخامس هتصحى قبل الشروق بساعه وتاخد السكوتر بتاعك وتطلع على معبد اسمه اولون دانو تمبل. ده اكتر معبد مشهور هناك.
سعر التذكره 50,000 روبيه. المعبد بيفتح الساعه 6 الصبح، تقدر تروح وتشوف احلى شروق شمس هناك. بيبقى حظك حلو قوي لو السحاب واطي وجاي على بحيره، منظر هيبقى خرافي. تخلص في السريع وتطلع على مكان اسمه هاندارا هيفن جيت. دي حاجه عند الهندوس تعتبر زي بوابه السماء الى الجنه، حاجه كده ما نفهمش عنها حاجه ولكن شكلها حلو. لو عايز تتصور هناك سعر الصوره 50,000 روبيه. هتخش جوه هتلاقي مكان جامد قوي فيه جولف كورس، وفي نفس الوقت فيه بارك ممكن تتمشى وتشوف بقى اشكال شجر وانواع شجر غريبه. المكان تحفه والفيو الصراحه رايق وهادي، وخاصه لو انتوا قبل وجايين شهر عسل. وفي برضه جوه مطعم لو عايز تاكل او جعان كده خش كل لك حاجه. خلص المكان ده وتطلع على شلال اسمه ليكي ليكي. ليكي ليكي ده واحد من احلى الشلالات اللي رحتها طبعا بعد نونج نونج، لان هو المكان تحسه معمول ان انت تتصور فيه. هم عاملين زي تله كده ممكن تيجي تقف تتصور فيها. المكان الصراحه تحفه. ممكن برضو تحب تعوم في الشلال، وسعر التذكره 50,000 وده يعتبر اغلى شلال في جزيره بالي. بعد ما تخلص الشلال هتطلع على تشانجو من اول وجديد، كده تبقى انت خدت لفه من جنوب الجزيره لشمالها ولجنوبها تاني. هتوصل تقريبا على الغروب بعد ما تخلص كل الكلام ده، وكده يبقى اليوم الخامس بتاع الفضل. اليوم السادس هو يعتبر يوم بريك. هتصحى بعد الكام يوم اللي فاتوا دول جبال وبراكين وشلالات، هتبقى مكسر. فاقعد لك في تشانجو تقدر تنجوي المكان، تتفرج على الناس بتوع السيرفنج، تاكل لك اكله لذيذه، يعتبره يوم راحه. وهسيب لكم اسامي حبه مطاعم ممكن تاكلوا فيها هناك تحت في الديسكريبشن. اليوم السابع والاخير هتاخد السكوتر الشقيان بتاعك وتطلع لاخر منطقه في جزيره بالي مهم ان انت تستكشفها، وهي منطقه اولواتو. دي منطقه جبليه ومشهوره بالكليفس كتير والسيرفنج للناس البروفيشنالز. الموج فيها بيبقى عالي قوي ومنظر المايه فيها تركواز بيبقى شكله جامد قوي. تاخد السكوتر وتطلع على معبد اسمه اولواتو تمبل. ده واحد من اشهر المعابد هناك. لو انت مهتم بالكالتشرز المختلفه، في رقصه هناك اسمها كوشاك دانس، دي بيقعدوا يرقصوا بالنار على الغروب. المنظر بتاعها بيبقى جامد جدا. انصحك لو انت مهتم بالموضوع تحضرها. سعر التذكره للمعبد 50,000 وسعر التذكره للرقصه 150,000. ولو مالكش في الحوارات دي وجاي شهر عسل وعايز تروق دماغك، ممكن تطلع على كافيه اسمه ماليني على تله. المكان فيه بول ويبص على المحيط قدامك، في منظر غروب هناك عمرك ما هتنساه في حياتك. ودي كده يبقوا ال7 ايام في بالي. وفي طبعا اماكن تانية ممكن تزورها وهي جزيره نوسا بنيدا، ولكن انت لو عندك 7 ايام بس انا انصحك بدول. لو عندك اكتر ممكن تروح نوسا بنيدا، هتاخد منك من يومين ل3 ايام. لازم تروحها لو انت مسافر اكتر من 7 ايام. انت وصلت لنهايه الفيديو، فاحب اقول لك ان انت تقدر تشوف الاكسبيرينس بتاعت كل يوم من الايام دي عن طريق ان انت تخش تشوف البلاي ليست اللي تحت، فيها 7 فيديوهات كل يوم ازاي قضيته بكل التفاصيل اللي ممكن تتخيلها. طبعا لو عايز تشوف فيديوهات سفر اكتر خش هتلاقي على الشانل فيها فيديوهات كتير قوي في اماكن كتيره واكسبيرينسز مختلفه. طبعا ما تنساش تدعمني، ولو عندك اي اسئله خش اكتبها لي تحت في الكومنتات وهرد عليك وبس. وده يعتبر نهايه ازاي تقضي احلى 7 ايام في بالي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. اشوفكم في فيديو جديد وسفريه جديده. سلام.